السلام عليكم يا شباب، رجعت لكم مقطع جديد من بوتسوانا. اليوم ما عندي شيء اسوي، بس قعدت الصبح ولازم اغسل ملابسي، بس الغسالات بالمدرسة. انا هسه على بعد 10 كيلو والطريق المدرسة بعيد، فالتاكسيات ما يودن، سيارة صديقة عطلانة. يعني اليوم متوازين، فراح اغسل ملابس بيدي. هنا الغراض، جبت طشت، هاي الملابس مالتي، وهنا أنا تايت، وهذا ما ادري شنو حصلت من صديقي الافريقي، معطر ما ادري شنو. فهاي اول مرة بحياتي راح اغسل ملابس بيدي، ولا مرة غاسل. فراح اسال الوالدة حتى شوي تساعدني، تعطيني نصايح. اليوم لابسين هاي الشفقة على مود الشمس. خبرت الوالدة وقالت لازم ترس الطشت مي حار، ف حترس مي واخليه بالطشت. هذا شو بارد. اترس. الساعة يلا يترس. يا الله، حتى ميهم بريحة، يعني ما ادري هذا يوسخ لو ينظف. خلي بالقهوة يترس واحدة. طبعا الاجواء خيالية. ترس يمكن. يا هسه اجيب هذا المي. طبعا هنا المي الحار وهنا الطشت، يمكن نحتاج 5 من هذا حتى يملي هذا. ندير هذا والطشت. تعب هذا كله ما انترس ربعه. اترسه وارجع لكم، يعني حوالي 50 دقيقة، ساعة ساعتين وارجع لكم. هاي الساعة ما راح يخلص هيك. ليش ما اجيب اصلا هذا واخليه هناك حتى ينترس؟ خليه على صفحة. هسه لازم نخلي التايت. ما ادري قد لازم نخليه، بس عينك ميزانك. اعتقد هذا كافي. هسه لازم نخوضه. يمكن هسه لازم نخلي ملابس. خلينا نخلي شوي من هذا معطر ما ادري شنو. هسه شنو؟ خلي الملابس. خلينا نروح مكان بشمس احسن. اختارت هذا المكان بقعدة زينة. عبالك دا اعجن. No, then not drink. It's hot. It's hot. Yeah. طبعا الجو حار. You know what you can do? What? Do it this with your feet. Really? Yeah. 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 هذا دا يوقع لونه فلازم اشيله. واو. Norway gonna win. England will win. Norway will win. Will lose. The guy is going home. Now he misses home. Mr. Haaland. Yeah. It's not bad. Are in Finland is not this kind of sun. The sun is in the country. Bro, the sun in Iraq now, 50 degrees, 44, 40, bro. It's Where? like more than 40 in Iraq. So this is nothing. But I still like feel like it's very hot. But in Iraq, bro, I will die if I go there. راح ارجع بعد شهر لفنلندا، راح ابقى هناك اسبوعين، اسبوعين فنلندا، وراح اروح ادرس بهولندا تقريبا 5 اشهر. فبهولندا دائما راح اصور مقاطع بالمناطق بهولندا وعلى المدرسة وعلى الطبيعة هناك. راح اروح لامستردام همين اصور لكم عليها. اذا عندكم اي افكار يعني كتبوا لي بالتعليقات على شنو اصور من اروح هناك، لان 5 اشهر يعني وقت طويل، الحق انه اخطط واروح الاماكن، حتى احتمال اروح من هولندا الدول الثانيه، الدول المجاوره، لانه سهل هناك باوروبا انه التنقل بالقطار. فكتبوا لي بالتعليقات اي افكار عندكم حتى احاول انه اسويها. You want to help me? No, I'm showing you. Show me, bro, how? You see, this is you have to do this. So I use this one. Yeah. You wrap. How you do this? هاي يسويها ام الطقة. لحظة. You are rubbing. You have to wrap. Just to wrap. That's why I told you just smash on this. Fuck it, bro. No, just put them first. تعلمت هواي سوالف، واحدة من السوالف اغسل ملابس بيدي. كل شيء يصير، حرب عالمية، كل شيء. طبعا بس هاي المرة احاول القى لي طريقة حتى اقوم اروح للغسالات، بس المشكلة بعيدة، يعني بعيدات. هسه لو قريبات كان عادي اتمشى لهن، بس المشكلة 10 كيلوات بدون سيارة. هسه يا شباب راح اغسل التايت اوخر من عندهن، ذني جففتهن يعني، هسه داخل مي نظيف واعصرهن واخليهن على الحبل. ما عندي هالقراصات مال الحبل، راح اخذ من واحد منها انا صديقي. بس زين يعني خلصنا. هاي الثلاث راح اروح اشرها وارجع. خلصت شريتهن، بقى شوية ملابس راح اخلصهن. لكت وهذا كان يومنا. خلي اشوف هذا والله بارد لو حار. زين. 0-0. Norway will win. England. Haaland. Hurricane. Ru. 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 What is saying? Home, home, going home. No, Norway gonna win. England. Hurricane. Two goals. Let's see. Two goals Norway, zero goals Again. England. Agar erra. Oh, nice, bro. Thank you. You are new now. Portugal. Who gonna win, bro? Who gonna win, bro? This goal does not count. Wait, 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 wait. Wait for morning, bro. After review, we found out number 9 Hurricane was fouled. No decision, no goal. What's happened, bro? Haaland is going to Home, home, Bro, England win, bro. Haaland, home, home. شنو البوع طوبة لعبة الأرجنتين ب3 بالليل بس. الباقيين جماعة راح يسهرون، تشوفوها، بس انا راح اروح انام.